الخطاب ديال البارح عطى لنا واحد القوة باش نزعموا نديروا شي حاجة في بلادنا، وبحال هذا الخطاب تنحتاجوه، وان شاء الله غنمشيو بعيد. وكاينين ما شاء الله بزاف ديال الشباب اللي عجبهم هذا الخطاب. رحنا بزاف وشجعنا باش نتعاملوا مع بلادنا في المغرب، لاخاطش كنبغيو بلادنا بزاف. انا كنشتغل مع فولكس فاغن هنا في المانيا، وما كرهناش ندوج العلم ديالنا هنايا نوصلوه لبلادنا. طبعا تابعنا باهتمام كبير كجالية مغربية مقيمة بالخارج الخطاب الملكي بمناسبة الذكرى 49 للمسيرة الخضراء، الذكرى العزيزة اللي شكلت واحد طفرة في التاريخ المغربي. وطبعا نحن كمغاربة العالم أو كمغاربة مقيمين في الخارج عندنا ولاء صاحب الجلالة. الحاجة الأولى كنشكروا سيدنا الله ينصرو اللي حفزنا اننا نفكروا ندخلوا للمغرب ونخدموا في المغرب، وانه تكون عندنا مساعدات من ندخلوا للمغرب وتكون عندنا تسهيلات.